الكريم هو دستور هذه الأمة، ومنه تستمد عزها ومكانتها. ومن هذا المنطلق جاءت هذه المسابقة لتكون منارة تشجع العسكريين على حفظه والتخلق بأخلاقه. اقرأ من قوله تعالى: إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن سار على هديه إلى يوم الدين. الحقيقة من أبرز الأهداف لهذه المسابقة هي تشجيع العسكريين في جميع الدول الشقيقة والصديقة على حفظ كتاب الله ومدارسته، وبيان معاني القرآن الحقيقية من خلال الندوات ومن خلال المحاضرات ومن خلال هذه اللقاءات. فهذا تشجيع من الدولة أيدها الله سبحانه وتعالى على مدار 26 سنة تقوم يعني هذه المسابقة، ولها آثار وصدى كبير جدا في الجيوش الإسلامية سواء كانت الجيوش الصديقة. الجوائز زيدت هذا العام إلى 2 مليون ريال للمتسابقين والفائزين في الفروع الستة، ثلة من هيئة كبار العلماء وأئمة الحرم، ويلقون الضوء ويسلطون الضوء على موضوعات القرآن وبيانها البيان الحقيقي، بيان السلف والفهم الصحيح للقرآن ومعانيه. ستتوج هذه الدورات وتتوج المسابقة بمكرمة من صاحب السمو الملكي الأمير خالد بن سلمان الله حفظه الله، والداعم حقيقة لنا في هذه المسابقة بتوجيه من مولاي خادم الحرمين وسمو سيدي ولي العهد. إنه لمن الاعتزاز وعلامات التوفيق أن نجتمع اليوم على مائدة القرآن.